पापा की वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब शेयर करो। زوجها جاءت على درار زوج النقاع بتتويج وإبهار كل القلوب تناهت في السنة فرحا بالحسن يبرق في حسن وإصرار كل القلوب تناهت في السنة فرحا بالحسن يبرق في حسن وإصرار على جبين سعادة وأفكار تجري الحروف بأشواق وأزهار هذه هي قد صارت للسعد في أمال تروي الجمال بألحان ورصات النور تاج البدر يبرزها نجما يشع بأنوار وأنوار مبارك زوجها جاءت على درار زوج النقاع بتتويج وإبهار كل القلوب تناهت في السنة فرحا بالحسن يبرق في حسن وإصرار كل القلوب تناهت في السنة فرحا بالحسن يبرق في حسن وإصرار على جبين سعادة وأفكار تجري الحروف بأشواق وأزهار هذه هي قد صارت للسعد في أمال تروي الجمال بألحان ورصات النور تاج البدر يبرزها نجما يشع بأنوار وأنوار مبارك زوجها جاءت على درار زوج النقاع بتتويج وإبهار كل القلوب تناهت في السنة فرحا بالحسن يبرق في حسن وإصرار كل القلوب تناهت في السنة فرحا بالحسن يبرق في حسن وإصرار على جبين سعادة وأفكار تجري الحروف بأشواق وأزهار هذه هي قد صارت للسعد في أمال تروي الجمال بألحان ورصات النور تاج البدر يبرزها نجما يشع بأنوار وأنوار مبارك زوجها جاءت على درار زوج النقاع بتتويج وإبهار كل القلوب تناهت في السنة فرحا بالحسن